السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. هذه compacteur، ها هي compacteur. هنا هاد البلاصة هذه شملتها توسيعة كما كتلاحظوا هنايا. هنا الشركة ديال اليك مازال كدوز الشغالات ديالها، وكنقتربوا من ال centre ديال تمارا بالضبط، داك المدار اللي كاين تما. هذه ال finisher ها هي كتسرح داك الاسفلت، ها هو شتو دابا راه كيرتاحوا. ها هو شتو هذا داروا ال GBB، قادو هاد البلاصة. هاد البلاصة ها هي توسعات، البارح تحفرات، اليوم توسعات، عمروها وسعوها. هادي mini compacteur، هنا الناس كيرتاحوا شي شوية. ها هما ملي غادي يساليو هاد الجهة هادي، هاد الجهة اللي فيها ال finisher ها هي، ملي غيساليو هاد البلاصة غيدوزو لهاد البلاصة حتى هي قاده، وغتعود هاد البلاصة موسعه. ها هي شوف، يعني غيجيو يعمرو هاد البلاصة هادي. دابا كاين بزاف ديال الشركات اللي خدامين هنا، كاين بزاف ديال الشركات. كاين الشركة اللي كدوز البنية التحتية بحال هاد الشكل اللي كتشوفوا ها هما، وكاين الشركة ديال الهلاوي اللي كيجيو كيقادوا هاد المسائل ديالهم، هذا كيعمروا هادي، كيجيبوا التفنه كيعمروا هاد البلاصة هادي. وعلى ما اظن حيت راسو هذيك البلاصة بيضاء هادي، على ما اظن كنظن التوسعة غتكون حتى هذيك النقاط البيضاء اللي كيبانوا، راهو هذوك النقاط اللي كيبانوا بيضاين غنشوفوهم. اذا التوسعة غتكون باش حتى اللي غادي ياخذ شارع محمد السادس بلا ما يبقى يتعرقل مع واحد le feu كاين هنا هو قدامنا. شارع محمد السادس هو اللي غادي يهبط الهرهوره. هذا هنايا كيبانوا لي راهم خدامين ليه beau paysage، غيجيو يحيدوا هاد النخل هذا. انا هاد le feu بقى غير مؤقت، راه رجعوه اللور ولا غير مؤقت، ما يمكنش يحيدوه لان هنا راه واحد الحركية كبيرة هنا. شتو اذا les engins ديالهم راهم حطوهم ليه العمال، تبارك الله راهم خدامين، ها هما تبارك الله اكثر هنا. او شحال واحد العدد كبير هنا. شتو غنمشيو هنايا غدا. هاد الجهة اللي غادي نهبط معاه هو شارع محمد السادس. شتي كيحفروا هاد، كيوسعوا هاد البلاصة هادي، كيوسعوا هاد البلاصة هادي. ها هي التوسع، هذا هو شارع محمد السادس. شوف هنايا كاين ها هو شارع محمد السادس، هو ها هو حتى البلاصة حتى هي توسعات. هنايا الشركة ديال الهلاويه اللي حاطه les engins ديالها هنا، هاد البلاصة حتى هي توسعت، ها هي تقريبا الشارع غيدوز من هنا. ها شوف من غادي يدوز، راه كاين الشركة ديال لاماليف، ها هي مزومين عليها شي شوية، حيدات داك الاعمدة. اذا هنيئا لهذا المكان هذا، الصراحة هي اللي ساكنة هذا المكان هذا، يعني داك l'embouteillage اللي هو حاليا كاين ما غاديش يبقى. شو اذا الشارع غيدوز من هنا، ها هو الشارع دوز من هنا على الحد ديالها. هما كيبانوا لكم شي خطوط بيضاء، هذا راه الشارع محمد السادس، هذا هو الشارع اللي غادي هابط الهرهوره، وكان هو الشارع الرئيسي معروف. هذا الشارع هذا كان كيدوز قدام ديك العمالة القديمة ديال تماره. صاحبي تبارك الله عليك. اذا هنايا لاحظوا بان التوسعة ديال الشارع محمد السادس حتى هي بدات. يا تبارك الله، هذا هو الجديد اللي كاين هنا، بان التوسيع ديال شارع محمد السادس حتى هي غتدخل في هاد التوسعة اللي كاينه. التوسعة. اخواني اخواتي، الصراحة هي دي الانسان يمشي بشويه، راه كاينه حادثه سير لتحت، لان واحد السيد راه قال لي راه كاينه حادث لتحت، يعني كان يعني في اتجاه العروره كاينه حادثه سير، خصوصا هذا النهار الاربعاء. او شو كيكونوا الدراري خارجين من المدرسه، كيكون في هذه الوقيته هذه بالضبط كتكون واحد الحركية كبيرة في هذه الوقيته هذه. اذا شو التوسعة ديال الشارع محمد السادس فين غتكون؟ غير هنايا التوسعة ديال الشارع. هذه فكرة طيبه، صاحب هذه الفكرة فكرة طيبه، فكرة ممتازة الصراحة هي، لان هذا الشارع هذا كاين المعاناة معاه ملي كتكون غادي هابط في اتجاه الهروره او ملي كتكون جاي طالع ولا شي حاجة، ديما كاين l'embouteillage. ها هو كاين التوسعة على اليمين وعلى اليسار، راهي اليسار ديالي انا، ها اليسار ديالي انا كاينه التوسعة تما. ها هما الشركات كاينه هنايا، دوروا هكا الكاميرا. الشركة ديال لاماليف هي كتحيد داك الاعمدة الكهربائية ديالها باش يرجعوا الشارع اللور. على اليمين كذلك التوسعة كاينه، كاينه توسعه كذلك على اليمين. تبارك الله عليك. شوف ما يمكنلكش تقطع بصعوبة. تسناو الدور ديالنا. في الحقيقة غير ما كاينش passage piéton، ولكن كنقطع هنايا. يسامحوا لي شكرا. شوف التوسعة ديال الشارع، ها هو الشارع فين رجع اللور، ارجع اللور. اذا شنو اللي بقى؟ شنو اللي بقى هنايا؟ بقى هنايا هاد القنطرة هادي. شوف فين كاين، راه فين كاين دوك السيارات واقفين تما، فين كاينه القنطرة. اذا هذيك القنطرة حتى هي خصها توسع. اذا اخواني اخواتي كنظن الفكرة وصلت، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم. ما تنساوناش من الجيمات ديالكم، ما تنساوناش التعليق ديالكم البناء بطبيعة الحال. اي استفسار، اي شي حاجة اللي ما بيناش ما واضحاش، ربما بعض الخطرات كتغفل من طرف التصوير، ثاني كتبها، راه كنجاوب اي واحد كتب لي شي حاجة كنجاوبه. اذا تبارك الله عليكم، مرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى فيديوهات مقبله ان شاء الله.